الفترة اللي فاتوا خاصة ب 2008 2009 والوقت ده كان في أزمة اقتصادية كبيرة جدا، وهنا نشأ بعض الحاجات اللي انت مش واخد بالك منها او يمكن ما بصيتش فيها، وهي بعض المصطلحات الموجودة في نظام المال والأعمال، وهي شركات الزومبي. دلوقتي انت ممكن تفتكرني بتكلم عن أفلام رعب او حتى الموتى الأحياء، ولكن في بعض الشركات فعلا بتستخدم نفس المنهج بتاع الموتى الأحياء. ويا ترى بقى ايه اللي دفعها انها تكبر وان هي تتوغل بالشكل الكبير ده؟ تاني حاجه ايه اصلا اسباب نشأتها، وايه سر وقفه الدول مع الشركات دي وان هي كبرت للوقت الحالي؟ سريعا كده لايك وسبسكرايب. وانت صايم دلوقتي الله يكون في عونك، ولو انت دلوقتي بعد الفطار فظبط مشروبك الجميل كده وركز معايا. نشأت اصلا شركات الزومبي. انا اقول لك موضوع شركات الزومبي ده شركات كان ليها انشطه عاديه جدا ومختلفه جدا جدا في جميع المجالات، ولكن بانتشار الازمه الاقتصاديه بتاعت سنه 2008 وبعدها سنه 2009 بدات الشركات تنهار واحده واحده وبدات تاخد قروض بشكل كبير جدا. طيب دلوقتي في ظل انهيار الشركات دي وظل القروض دي، الشركات بدات تاخد القروض دي بضمان اصولها في ظل ان هي ما بتكسبش، وبالتالي هي مش قادره تكفي ولا احتياجاتها ولا التزاماتها ولا التزامات القروض دي في ظل الازمه الاقتصاديه. انت هتقول لي ازاي الدوله بدات تقف مع اصلا شركات مستدينه وبتخسر وكل ده؟ هقول لك ان الدوله كانت شايفه ان دورها ان هي تدعم الاقتصاد بتاعها او تدعم الشركات اللي اتهزت في الازمات الاقتصاديه، فبدات تضخ فلوس او معنى صح تدي قروض للشركات دي، في نظر منها ان هي في وقت من الاوقات الشركات دي هتتعافى وتبتدي تنمو اقتصاديا، وبالتالي تدفع الدوله لنمو اقتصادي كبير جدا. الدوله كانت شايفه ان هي كده بتحافظ على عدد كبير من الوظائف، وكمان بتحافظ على معدلات البطاله اللي هي في وقت من الاوقات ممكن ترتفع في ظل الازمات الاقتصاديه، ولكن الموضوع ده كان غلط جدا جدا في ظل ان بعض الشركات الناجحه اللي كانت المفترض تستحق الدعم ده في الوقت ده بالتالي تقدر يبقى في عدد كبير جدا من الوظائف، وبالتالي تقدر تدعم الاقتصاد بشكل كبير. ولكن كلمة السر هنا كانت موجودة عند البنوك. بعض شركات الزومبي انخفاض معدلات الفايدة في البنوك، وبدأت تاخد قروض كبيرة جدا من البنوك علشان تدعم نفسها، توقف نزيف الخسائر اللي عندها من التزامات ومن سداد قروض قديمة والحاجات دي، في ظل ان هي اصلا ما بتكسبش. فبالتالي هي بدأت تستغل ان معدلات الفايدة قليلة في البنوك، بدأت تستدين اكتر واكتر واكتر. السر في ارتفاع او انخفاض معدلات الفايدة في البنوك هي اللي بتقرر مصير الشركه اذا كانت هتفلس ولا هتكمل في ان هي تاخد قروض بمعدلات فايده قليله. ولكن هنا دلوقتي انت استني سؤال حلو، ايه فايده كل ده اللي انت بتحكيه لي وايه تاثيره عليا؟ تأثير يا سيدي ارتفاع معدلات الديون للدين العام للعالم كله 250 تريليون دولار في ظل ارتفاع عدد شركات الزومبي في ظل الأزمة اللي احنا فيها. طبقا لكلام الاقتصاديين اللي قالوا بعد أزمة الكورونا هيرتفع أعداد شركات الزومبي لانخفاض المكاسب بتاعتها، بعض الشركات ان هي تاخد قروض كبيرة جدا وانخفاض معدلات الفايدة. تاني حاجة بقى معدلات الفايدة دي والديون الكتير جدا اللي هتبقى موجودة على العالم هتأثر لارتفاع الدين 250 تريليون دولار، عادل كده 3 أضعاف الاقتصاد العالمي كله. وبالتالي هيبتدي كل فرد موجود على الكرة الأرضية ان هو يبقى عليه دين 35,000 دولار في ظل ان انت دلوقتي في مشكلة اقتصادية وما معكش فلوس اصلا. دفع ان بعض الشركات بتاعت الزومبي ابتدت تقترب بشكل كبير، وبالتالي بدأت ان هي تتوسع وان هي تتضخم. بعد ما كانت بتمثل 1% من الاقتصاد العالمي سنة 1980، دلوقتي بقت تمثل 12% من الاقتصاد العالمي. بدأت ان هي كمان تتمدد في 14 اقتصاد دولة متقدمة. الموضوع بقى مخيف جدا في ظل ان انت هيبتدي الدين العام بتاع الكرة الأرضية ان هو يرتفع ل 250 تريليون دولار، وده بيحقق نظرية معينة ان معظم الناس على الكوكب ده هيبتدي يكون عليهم ديون اكتر من 35,000 دولار للفرد الواحد. شرحنا الموضوع بتاع شركات الزومبي والكلام ده، وقلت لك دلوقتي هما ممكن يأثروا علينا ازاي في ظل ارتفاع عددهم دلوقتي بعد أزمة الكورونا كمان. تكون كده انتهت حلقتنا، شفتوا حلقات تانية كتير، ما تنساش اللايك والسبسكرايب وتشير الحلقة لو شفتها مفيدة علشان نعمل فيديوهات اكتر ونكبر القناة اكتر. اشوفكم الحلقة الجاية بإذن الله.